Alors, Shabab, donc comme j'ai dit, aujourd'hui, Inch'Allah, غادي نبداو autre chapitre, autre sujet. C'est toujours dans l'étude de marché, mais des autres informations, des autres renseignements qu'on va donner, bien sûr. Alors, donc la page, c'est la page 8, la partie qui est la feuille, d'accord? Alors, déterminer les principales étapes d'un plan d'enquête et d'une étude de marché. Donc, principale étape d'un plan d'enquête. Plan d'enquête. Toujours on parlait de plan d'étude de marché, plan d'étude. Maintenant, on a dit un nouveau mot, d'accord? On a commencé à parler d'un autre sujet. Les WA, c'est le plan d'enquête. Et ça veut dire quoi l'enquête? Donc, l'enquête, c'est la même chose. C'est une recherche. C'est une recherche. Et il y a étude, enquête. D'accord? Mais le problème, la différence qu'il y a entre plan d'étude ou le plan de recherche et le plan d'enquête, c'est l'étude et la recherche qui a une grande possibilité. On va faire les recherches, les études dans notre bureau, dans notre entreprise, sur PC, sans qu'on va avoir besoin de se déplacer. Et dans ta place, sans que tu vas changer ta place et tu peux faire l'étude, bien sûr. Mais quand on va dire enquête, ça veut dire quoi? Donc, Naya, ça dépasse l'enquête, les standards, les recherches, les standards, et il faut que vous allez sortir pour aller chercher le marché. Oui? Ok. Alors, positionner l'investigation dans le cadre de l'étude de marché. Alors, une fois que tu as l'enquête, alors automatiquement tu fais l'investigation. Quand tu fais l'enquête, tu fais l'investigation, bien sûr. Et ça veut dire quoi l'enquête et l'investigation, comme j'ai dit? Et que tu vas aller sur le marché, tu vas rencontrer des clients. Vous allez rencontrer des clients et poser des questions et des réponses. Donc, au lieu de une étape, des méthodes, d'accord? Des étapes plutôt qu'on va le voir. Alors, l'investigation se situe dans une position centrale de l'étude de marché. Position centrale de l'étude de marché. Donc l'étude de marché jusqu'à maintenant, je l'ai fait à plusieurs étapes. La première étape, l'étape, la phase de la recherche documentaire. Tu تقلب على الدوكيومون, تقلب على les informations. من بعد كدير des recherches sur les informations. من بعد كدير l'investigation sur le terrain. من بعد كدير diagnostic et l'analyse. خلاصه ديال داكشي ديال المراحل كلهم. دونك شاك ايتاب عندها واحد لو رول نتاعها. مي لانفستيغاسيون يعني انك tu vas aller chercher les clients, poser des questions directement, faire face à face avec le client. أستاذ أستاذ Oui, أستاذ oui, j'écoute. أستاذ Oui, شو كيهضر شكون؟ أستاذ Oui. دوز الواتساب. Oui, s'il vous plaît, اللي عنده مشكل اللي عنده شي سؤال يصيفط في الواتساب ديريكتومون. C'est bon, on passe. Donc l'investigation se situe dans une position centrale de l'étude de marché. Une fois que les recherches documentaires et que l'inventaire de l'existence a été réalisé, on peut très précisément le positionnement de l'investigation. Donc, une fois la recherche documentaire, tout ce qui concerne le document, on a cherché le document, on a cherché les documents. Ok. On a fait l'inventaire des choses qu'on va réaliser. Les choses qu'on va réaliser. على البلان دونكيت شنو كتقصد به هنا في هذا السياق هذا شنو كيقصد به؟
Ok, merci beaucoup Amina, d'accord. Mais juste pour plus d'informations, comme j'ai dit, الحصة دابا راه مسجلة, d'accord. Alors parfois راه تقدر كيما قلنا الكونيكسيون تكون قليلة, ما تسمعش, كاين بروبليم, ما كاينش بروبليم, d'accord. Alors l'objectif نتاع l'enregistrement نتاع لا سيونس هو انك انت اي فوا غنساليو غادي نلوحوها في يوتيوب باش ان اللي وقع ليه ان بروبليم كيما كان النوع نتاع البروبليم ان لافورماسيون توصلو 100% sans problème, d'accord. Mademoiselle, c'est mademoiselle Amina اللي سولات على شنو ça veut dire quoi un plan d'enquête, d'accord. Un plan d'enquête هو اللي كنشرحو دابا ومازال غنبقاو نشرحوه, هو ديال هذا هو لا باز ديال لا سيونس ديال aujourd'hui. Plan d'enquête اللي هو انك tu vas faire la recherche mais cette fois là tu vas faire l'enquête مع الكليون فاس ا فاس, غتلاقى مع الكليون, d'accord. اما غنتلاقى مع الكليون فاس ا فاس او لا جو في افوار لو بوين دو في ديال الكليون. شكون كليون؟ شكون هذا الكليون؟ واش كليون كونسوماتور؟ وي بوتيتر. واش كليون ديستريبيوتور؟ وي بوتيتر. واش كليون اللي هو انترميديير؟ وي بوتيتر. اي واحد كيتعامل مع لونتربريز سي ان كليون. اي واحد كيتعامل مع لونتربريز سي ان كليون. اي لي كليون كاين كليون اللي هما يعني انترميديير كونسوماتور, وكاين دي كليون اللي هما فورنيسور. حنا كنقدروا نتعاملوا مع اي كليون كما كان النوع نتاعو. كيفاش حنا كنديروا هاد لونكيت اللي هي هاد البلون دونكيت ولا هاد لونكيت ولا هاد الريشيرش ديال لونكيت ولا هاد لانفستيغاسيون, كيفاش كنديروا لها؟ شنو هي الفرق بين لونكيت وبين بلون ديتود ولا البلون دو ريشيرش؟ شنو الفرق بيناتهم؟ بلون ديتود ولا دو ريشيرش سي كون اون سو باز على لي دوكيومون. Les recherches اللي هما documentaires, on fait l'inventaire, كنديروا ريشيرش نتاع لي دوكيومون اللي عندنا, on fait des recherches sur internet dans les administrations كما شرحنا البارح. Le plus important اننا on va chercher des informations. Malheureusement ces informations يقدروا يكونوا عندنا اللي هما à jour يوميا et c'est difficile, d'accord. او اللي يقدروا يكونوا عندنا des informations اللي 3 mois باش درناهم او لا 6 mois باش درناهم او لا 1 an. يعني سي ديفيسيل انك تقدر تلقى ان لي انفورماسيون jour par jour, ça c'est difficile, d'accord. Alors qu'est-ce que tu dois faire? Alors le documentaire فات المرحله نتاع دابا جات المرحله نتاع لانفستيغاسيون ونتاع لونكيت اللي هو لونكيت ça veut dire on va entrer en contact. واش ضروري يكون عندنا فاس ا فاس مع الكليون؟ نو, با فورسيمون يكون عندنا فاس ا فاس, مي الا كانت عندنا فاس ا فاس سي بيان. بمعنى الوغ شنو هما لي ديفيرون موان؟ اول حاجه الفاس ا فاس, السلام عليكم سي الكليون, حنا اونتربريز فلانيه, مرحبا سيدي, كيسك فو فولي, اون فا فو بوزي دي كيسيون بور سافوار شنو هما لي بروبليم اللي عندك. يقول لك مرحبا انت ماشي مشكل, بوز دي كيسيون tu vas avoir des réponses, كتيكري كتعمر الكيسيون وتمشي بحالك. ها لا ميثود الاولى. شنو درنا عندنا؟ سي انفستيغاسيون, سي كيسيونير, سي enquête face à face مع لو كليون. الحاله الاولى. الثانيه on va appeler le client. الو بونجور مسيو, بونجور مدام, مادموزيل, فوالا حنا عندنا واحد لونكيت, مرحبا عام سيدي, شنو بغيتي انت؟ كتسولو, حنا كنجاوبو, حنا كنكوشيو. اللي ما كنعطوكش حنا كيسيونير ما كتشداش, مي حنا كنسولو كيسيون وانت كتجاوبنا, حنا كنعيطوا عليك, حنا كنخسروا الفلوس, انت كتضيع وقتك معنا, الله يجازيك, حنا كنخسروا. دونك جو في فوز ابلي باغ تيليفون او لا je vais vous envoyer ايميل انكيت, غنصيفط لك انايا في الاكسل ولا في الوورد ولا في البي دي اف, غنقول لك سيل فو بلي عمرها وصيفطها ليا. الحاله الثالثه اولا نقول لك انا نسيت انترنت, صيفط لك ان ليان, سيل فو بلي في بارتيسيبي في لاميليوراسيون تاع لا كاليتي نتاع السيرفيس نتاعنا ولا نتاع لي برودوي نتاعنا, ولا اجي عندنا زورنا عمر, حنا عندنا اسئله وانت عندك اجوبه, دخل عندنا. صافي دير خوا, يعني كاين بزاف ديال لي ميثود pour laquelle on va faire واحد l'investigation ولا واحد l'enquête, d'accord. يعني با فورسيمون تلقاو الكليون, مي هي غالبا كتكون لانتيراكتيفيتي ديال الكليون, كيكون الكليون كيقدر يجاوبك وكيكون واحد التفاعليه. لانتيراكتيفيتي هي التفاعليه. Alors, l'investigation se situe en position centrale de l'étude de marché, يعني كتجي وسط l'enquête, كتجي وسط المرحله تاع l'étude de marché. Une fois كنساليو لا recherche documentaire ولا informationnelle, les informations كندوزو, دونك هنايا on peut se positionner à l'investigation. Donc خصنا نبقاو عند المارشي, هنا نبداو l'étude de marché نتاعنا avec le marché. شنو تنبدا غير على des informations, des études. Maintenant c'est bon, وصلنا للمرحله نتاع des informations اللي هي réelles عند le marché. OK. Donc
عندنا أسيدي la première phase. La première phase, d'accord? Il y a la phase de documentation, de l'investigation. C'est quoi? C'est le problème. C'est le problème. Oui, la جينا نشوفوا oui la جينا نشوفوا نفس الحالة في chaque étude شنو راح تاع définir le problème à traiter. C'est quoi le problème? Quel est le problème? Deuxièmement, le plan d'étude. Comment on va faire à l'étude? شنو هما les hypothèses اللي عندنا؟ شنو هما les pensées؟ شنو هما les idées؟ D'accord? Ça veut dire, alors plan d'étude, أول حاجة définition des informations à recueillir. Qu'est-ce qu'on cherche? اش كنقلبوا؟ حنا شنو بغينا؟ Qu'est-ce qu'on veut? بحال نحددوا داك الشيء اللي بغينا دونك غنكتبوا في des questionnaires. Donc définir les informations à recueillir, choix des sources et des techniques à mettre en œuvre. Donc quelles sont les techniques? Les techniques là je vais t'expliquer maintenant. Soit directement face à face avec le client, d'accord? اما نخرجوا عنده ديريكتومون لو مارشي الزنقه داكو كتسمى عندنا كتدخل parmi les types de marketing اللي هي street marketing كتهبط الزنقه داكو soit on va aller avec les entreprises on va entrer là des entreprises ou là des administrations publiques on va demander là des gens soit on va faire porte à porte. Porte à porte, ça veut dire quoi? On va frapper les portes des clients ou là des gens qu'on va demander, d'accord? Ou le téléphone, ou l'email, ou le site internet, ou le fax, ou là. Il y a plusieurs types, les techniques qu'on peut utiliser. Donc, bimena, nous le problème qu'on recherche. On va savoir les informations, les recueillir, les d'accord? Et bien sûr, techniques qu'on veut utiliser, bien sûr. Deuxième élément, deuxième étape, l'évaluation du coût et du temps d'étude. L'évaluation du coût. Bien sûr, chaque source ou chaque technique qu'on va mettre en œuvre, il coûte quelque chose. Maintenant, quand je vais appeler au téléphone, est-ce que c'est de la même chose que je vais envoyer des emails? Est-ce que c'est de la même chose que je vais envoyer des gens qui vont frapper dans les portes? Est-ce que c'est de la même chose que je vais envoyer des gens qui vont se balader dans les rues, attendre des questionnaires? Bien sûr qu'il y a des codes. Et bien sûr, chaque technique que je vais utiliser, que je vais évaluer le coût. Est-ce que c'est rentable ou c'est pas rentable? Et après, troisième étape, deuxième phase, c'est décision à réaliser l'enquête ou l'étude de marché. Donc, décision de réaliser. Donc, كتحدد اشنو بغيتي دير اكزاكتومون في هذه ليتود ولا في هذه لونكيت ديالك نتايا اللي بغيتي دير. دونك شنو هما الاهداف اللي بغيتي توصلها؟ داك الشيء راه نقول لو فوار تو سويت. troisième phase اللي هي لا ريشيرش. عرفنا البروبليم، عرفنا لا تكنيك، وجدنا لي كيسيون وهبط. Et ben vas-y, tu vas aller sur le marché. Va تجيب لي les informations عند les clients تاعنا، عند les fournisseurs تاعنا، ربما عند les entreprises. Va تجيب لي recueil de l'information. المرحلة أنك tu vas recueillir de l'information ديال les données. D'accord? Alors في l'investigation, quatrième phase. Normalement في l'investigation qu'il y a deux types d'études. كيكون عندنا deux types ديال les études. كاين عندنا études اللي هي quantitative et études اللي هي qualitative. D'accord? Étude qualitative et quantitative. هاد لا فاز غندوزها دابا باسكو ديريكتومون تحت منا راه غتلقاوها ديستينغي لانفستيغاسيون كونتيتاتيف و كاليتاتيف. ابخي نشرحها ان شاء الله. عندنا سانكيام فاز الاناليز ديال لي دوني. شفنا البروبليم، حددنا لي كيسيون، حددنا لي بيرسون لي ترافاي، حددنا لا ميثود دو ترافاي، مشينا قلنا ريكويير دو لانفورماسيون من لو مارشي. شنو اي با كيس كون فا فير؟ Donc là, on va analyser les données. Analyser les données, ça veut dire quoi? On va faire le déploiement. Le déploiement, c'est l'analyse. L'analyse et le diagnostic des statistiques. المعلومات اللي جبنا غنحطوهم باش نخرجوا منهم نخرجوا منهم des résultats. Donc غنحللوا هذوك نشدوهم donc les informations on va les analyser, on va faire en sortir des résultats, on va en tirer des résultats, d'accord? On va faire l'interprétation des résultats selon les problèmes posés. Alors, beaucoup de résultats, des problèmes, on peut trouver ça. On peut trouver des résultats, des solutions qu'on n'a même pas pensé.
peut ajouter même اشنو هما الحالات اللي ممكن نعرفوا باش نعرفوهم حنايا سي كوا باغ اكزومبل في الكيستيونير اللي حتى بيان سور اون فالو فوار ان شاء الله هاد الحصه الا كتاب في الكيستيونير كاين عندنا مجموعه تاع الانواع تاع دي كيستيون كاين كيستيون اللي هي مثلا ديريكت كومون تو تابيل جو مابيل عباس بن الحسين بن عبد القادر السلام عليكم يبغي تقول لي انا سميتي عباس ولا سميتي الحسين الله على النور كيستيون ديريكت كيستيون اللي هي كيستيون ريبونس ديريكت عندنا واحد اون ريبونس انا ما فيهاش ما عندناش بليزيور شوا الوغ هذه كيستيون ديريكت ان اكزومبل دو كيستيون اللي هي فيرمي مثلا اسكو تا فام واش جاك الجوع تقول لي وي او نو Est-ce que tu es présent? Oui ou non? Ça veut dire quoi? Des questions وغنشوفوا من بعد عندنا انواع ديال لي كيسيون. الوغ فهاد لي كيسيون راه ما كيعطيوناش دي زيدي اللي حنا ما معولينش عليهم. كيسكو جيكسبليك maintenant je suis en train d'expliquer les solutions ولا لي زيدي اللي حنايا peut-être on n'a pas pensé ليهم والكليوم ممكن يعطيهم لينا نستافدوا من الكليوم. هاد لي كيسيون ما يمكنش حنا نعرفوهم اصلا باش نستافدوا منهم بيسك عرفناهم وتحطيناهم حنا عارفين الجواب نتاعهم مسبقا داكا مي لي كيسيون اللي ممكن حنايا ما نعرفوهمش ونستافدوا منهم شكون هما هو بحال كدير الكليون اوتر تقول الكليون اوتر ابريسيزي مثلا تنقول لك كاكزومبل كيسكو كي سون لي فيل كو فو ايمي فيزيتي نقول لك مثلا مراكش كازا غادا فاس طنجة هادو هما لي فيل اللي اختاريت انا باش نعطيك انت تزورهم داكا نقدر ندير تيتو اوتر ابريسيزي حدد ليا انت شي مدينه وحده اخرى من اللي عجبتك ما قدرتش انا نحطها لك غتقول لي الداخله مرحبا ما شاء الله غنمشي نشوف واحد 60 70 300 400 الف واحد قال لي الداخله وانا في الشوا تاعي ما حطيتش الداخله صافي دير كوا جي كومونسي ا بروندر كونسيونس بان لا فيل دو الداخله سي اون فيل توريستيك الناس كيطلبوها دونك افون جو سافي با ماتنو جو كومونسي ا فوار ان اكزومبل وقيسوا على ذلك مجموعه تاع الحالات اللي ممكن نشوفوا ابخي مع لو طون ان شاء الله في هذه الحصه ان شاء الله اوكي سيزيام فاز سي لا بريزونطاسيون دي ريزولتا دوزنا المراحل كلهم اناليزنا الريزولتا درنا واحد لانتربريتاسيون درنا واحد الدوكيومون الكومونتير باردون درنا دي كومونتير تحللنا داكشي شنو بقى لنا دابا نقدموا هاد الريزولتا لما نقدموها مسيو لا دون سو فورم ديال دي رابور سي فورم ديال دي رابور وي لي كيستيون اللي كيكونوا شويه صعابين انك تحطهم ولا مثلا كيكونوا سيكريت بزاف ما تقدرش تعرفهم يعني كيفاش تتعامل معاهم داكوغ لا عندنا بالنسبه لي كيستيون نوبلي با بان داك اليوم بحال غيوقف عندك وغيعطيك لو طون تاعو ولو طون تاعو راه سي سايفي راه عطيتك انا 5 دقائق راه ماشي من وقتي راه من عمري من حياتي داكوغ الوغ tu vas me convaincre باش نعطيك انا داك لو طون داكوغ ها انت قنعتيني باش نعطيك لو طون باش نعطيك داك لو طون تاعي انا نجاوبك على الاسئله نتاعك اللي كتخصني انا وكتخصك نتايا الوغ لي كيسيون اوردر بيرسونيل كيبقى شنو سميتك كي لي فوتر ترافاي داكوغ لاج نتاعك la situation familiale mari ma mariage avec enfant sans enfant le salaire نتاعك داكوغ هادو هما لو نيفو ديتود المستوى الدراسي le nombre d'expériences professionnelles d'accord هادو هما لي زانفورماسيون اللي هما بيرسونيل فوت هادشي راه ما عنده ما يدير بك شنو بغيت تعرف كاع لو بلوس شنو بغيت تعرف حيت انت شنو همك الصالير ديال الشخص همك اوكي تقدر تقول لي مثلا اسكو فو بوسيدي اون فواتور او نو اسكو فو زافي اون ميزون ولا فو فيت لا لوكاسيون ولا كاري دي زانفورماسيون اللي هي زعما فريمون با تالمون توشونت يعني في لا في بريفي ديال الشخص اللي كل يوم ما يقدرش يجاوبك عليها داكا مي سا اونتر لي شوز لي ما نورمال اوكي كيبقاو لكم جيت افون واحد دو كيستيون اللي هما ان بو سونسيبل لي دو كيستيون شكون هما لاج le salaire. Les femmes, elles détestent que tu vas lui dire ton âge. D'accord. صدق هما اللي زعما اللي هضرت عليهم نعم. صدق هما اللي قلت لك زعما لي سالير ولا لاج ديال شي واحد
وي سي سا دابا انا شرحت اون جينيرال دونك لي دو كيسيون كوم جي هي لاج او لو سالير لاج بالنسبه لافام وهذا الشيء اللي تيقولوا مي لا غير الله اعلم بوتيتر كاين دي فام كي ديتيست با كاين دي فام ما عندهمش بروبليم لو سالير اوسي بور لي زوم اي دي لي زوم اوسي سي كوم سي لي فام تجي تقول لها شحال كتخلص وتقول لك ديريكتومون مي سي اون كيسيون اللي هي هاد لي دو كيسيون اللي تيقولوا عليهم بروبليم اوكي حنا ما عندناش مشكل حنا نعتبر ما فيهم دي بروبليم بيان سور الوغ لاج اي لو سالير ما نقولكش عطيني طون اج اكزاكت 20 ans 25 ans 30 50 نو تقول لك ما بينه وبين entre 25 et 30 ans entre 30 et 35 ans le salaire بين 2000 حتى 2500 2500 حتى 3000 كتحدد نتايا واش فهمتيني وغالبا بيناتنا بحال كتجي كتسول شي واحد كتقول لي شحال خدام تيقول تقريبا 3000 درهم قول 2800 علاش تقريبا 3000 درهم دونك سي كيك شوز اللي هي فينا بغينا ولا كرهنا داكور مي حتى كتاخذ بحال هكا كدير اونتر دو كاتيجوري كدير واحد كتحدد واحد المينيموم واحد الماكسيموم كتحدد لي ترونش كتسمى لينا ان ترونش داكور كتحدد هادو هما لي دو كيسيون اللي كيكونوا ديفيسيل ولا يعني الكليون ما خصوش يجاوب بريسيزامون اوكي دونك لا فاز دو لا بريزونطاسيون اخر فاز كنديروا دي رابور تنقدموا هاد ليتود هادو لي ريزولطا اللي لقينا وهاد لي رابور سينتيز اللي لقينا يعني الخلاصه كنقدموها لما كنقدموها لريوسنا الى ان جو فير اون انتربريز جو فير واحد البرودوي انا اوني طونك سول يعني مو كوم شو لونتربريز وانا هو داك ليتود وانا هو لو تو الخلاصه باش نستخدم فين وصلت داكور si je travaille moi chez une autre entreprise, bien sûr, je vais donner le rapport les supérieurs. J'ai fait une entreprise de l'étude de marché, une autre entreprise. Au moment où c'est pas un problème. Quand on a des rapports et applications et suivi. Donc, ماشي نعطيو l'étude ونديروا نلقاو دي سوليوشن ونقولوا اقتراحات ونلقاو الحلول اي با فوالا ونخليو في الورق نو il faut qu'on va faire l'application شنو هي l'application هو التطبيق ديال داكشي اللي لقينا حنايا كون دوا فير بيان سور دونك l'application plus le suivi ديال هاد المرحله هادي ولا ديال هاد l'étude هذا الاحترام الطريقه ديال الاحترام نتا واش كتحترم ولا ما كتحترمش بيان سور Alors, les six phases de l'investigation. Abdelmalek? Oui. Quelles sont les phases d'un plan d'enquête ou d'un plan d'investigation? Il y a des six phases. Alors, Abdelmalek? Oui. هاد لي فاز اللي شفنا دابا هي لا ريبونس ديال لا كيستيون اللي هي اش كي سون لي فاز دان بلان دونكيت ولا دان بلان دانفستيغاسيون كي سون لي فاز ولا لي زيتاب ا سويفر بور فير ان بلان دونكيت سي بون نعتبرهم ليطاب الثانيه ديال ليتيد دي كومونتير اللي كتجي في الميليو ديال لا ريشيرش فوالا هي كتجي ابخي لا ريشيرش دوكيومونتير كتجي ليطاب نتاع لا بلان دونكيت ونقدروا نعتبروها انتر نقدروا نعتبروها انتر شنو هي هاد لونكيت وي وي écoute-moi حيت كيما شفنا البارح في دي كومونتير في ليتيد دي كومونتير كينقسم لجوج عندنا انترن اكسترن انترن هو اللي كيتعلق ما هو داخلي ما هو قاصد الكليون بالدرجه الاولى وقاصد المحيط ديال ما بين الكليون والفورنيسور و اكسترن يمكن على حسب ما فهمت هي اللي كتكون واش كتتابع شي نظام ضريبي معين واش منخرطه مع شي مؤسسات اللي كتهيكل هذا المجال المهم الخطوات الكبار اللي هي اكسترن Bien sûr, c'est très bien. C'est très bien.
Donc, l'enquête, la recherche documentaire, comme tu as dit qu'on avait interne ou externe, d'accord? C'est-à-dire qu'on peut dire à l'intérieur de l'entreprise comme à l'extérieur de l'entreprise. N'oubliez pas, l'enquête, on peut le faire à l'intérieur de l'entreprise. Tu vois maintenant? Oui, On peut le faire à l'intérieur de l'entreprise. oui. Comme à l'extérieur de l'entreprise. Et on va le faire interne ou externe. C'est quoi? C'est définition du problème à traiter. وي على حسب البروبليم. على حسب لو بروبليم. يعني هذيك من الاول من الفاز الاولى نجيو حنايا دابا راه قبل ما غنجي عندكم جيتي في واحد لا بتيت ريونيون داكور. بوركوا دو لا ريونيون؟ باسكو كوم جي دي هاد القضيه تاع لا فورماسيون ا ديستانس اللي كاين اشخاص لقاو صعوبات وكاين اشخاص الحمد لله تجاوزوا داك الصعوبات خدامين بخير وعلى خير. دونك كل واحد البوين دو في تاعو داكور. وكاين دي ستاجير اللي هما قدروا ما عندهمش مشكل، كاين دي ستاجير عندهم مشكل. شنو هما المشاكل؟ شنو هما لي بروبليم؟ دونك الناس ديال الاداره العامه ولا الاداره الجهويه ils veulent faire واحد لونكيت، داروا داك لونكيت. ولكن واش مشاو للشوارع مشاو كيطبقوا على لي ستاجير في لوغ ميزون؟ كيس كيز اون في ولا عند لي فورماتور؟ نو، داروا اون لونكيت اللي هي انترن. ils ont envoyé des emails d'accord اللي عند لي ديريكسيون عند لي ديريكتور اللي افيرتي لي فورماتور جاو عطاو لي بوين دو فيو تاعهم. Ça veut dire quoi? C'est une enquête. Mais l'objectif ديال هاد لونكيت لو بروبليم اللي لا فاز الاولى هي اللي كتحدد لينا واش نديروها انترن ولا نديروها اكسترن. فهمنا؟ وممكن نديروا انكيت ولا انفستيغاسيون انترن وممكن نديروها اكسترن. مي باش نديروها انترن خاص ديجا لونتربريز ولا لورغانيزم المؤسسه او جينيرال اللي بغينا نديروا هاد لونكيت اللي هي انترن خاصها تكون كبيره. خاصها تكون كبيره بزاف داكوغ. خاص يكون عندنا واحد لو نومبر نتاع البيرسونيل عندنا اللي هو كبير. خاص يكون عندنا واحد لو نومبر نتاع البرودوي اللي هو كبير. خاص يكون عندنا مجموعه تاع الحوايج اللي هي خاص تكون دو غران تاي عاد باش ممكن نديرو لانفستيغاسيون انترن. مي ما يمكنش مادموزيل مسيو عندي واحد لاجونس عندي فيها جوج ديال الموظفين ونقول غندير واحد لونكيت مع جوج ديال الموظفين داكوغ. سي ما تجيش تسمى انكيت. مي كوم سا فا اتر دو غران تاي باغ اكزومبل لونكيت مثلا اللي درنا على دابا تاع التكوين المهني. هاد لونكيت هذا فيها تقريبا بلوس كو 600,000 بيرسون اكثر من 600,000 شخص. الوغ سا ميريت ديتر انكيت اللي هي انترن بيان سور. الوغ اون فا باسي عند اوتر شوز اللي هي لا فاز كاتريام فاز. وي كاين شي كيستيون؟ Ok, non. Alors, la quatrième phase de l'investigation, شنو فيها؟ وقلنا كيف فيها عندنا enquête quantitative et enquête qualitative. ماشي نشرحها après, c'est le moment de venir. Oui. دابا هاد البلان دون انكيت كيدار غير لونتربريز اللي كبار؟ Non, كيدار toute entreprise. كيما كان النوع نتاعها. انا جيت لي بلون دونكيت اللي هو كيدار لي زونتربريز الكبار هي لونكيت انترن. اوكي داكوغ. لونكيت انترن. انا نعطيك ان اكزومبل. عندك لا ديرنيير فوا فولكسفاغن كمارك ياك عرفت شنو فولكسفاغن دو فواتور مارك دو فواتور اللي هي الموند. هي عندها العدد ديال لي صالاريين تاعها راه فايته واحد 50 حتى 60 الف شخص في الفلوزيلات تاعها في لو موند اونتي. الوغ لا ديرنيير فوا ايزون في واحد ليتود دو مارشي. ما بقاوش عند الشارع، ما مشاوش عند الناس يهضروا معاهم واش شنو مارك دو فواتور كتعجبك واش فولكسفاغن ولا اكس. نو، مشاو داروا واحد لونكيت واحد لانفستيغاسيون مع لي صالاريين تاعهم. وشنو الانفستيغاسيون؟ شنو بغاو؟ كيشوفوا انكيت دو ساتيسفاكسيون ديال لي صالاريين تاعنا، واش مرتاحين معنا ولا ما مرتاحينش، واش مرتاحين معنا في الخدمه ولا ما مرتاحينش. اسكي سون ساتيسفي او با. اي سي فوز ايت ساتيسفي بالخدمه تاعكم معنا، الوغ كاين تيب دو فواتور عندكم. كاين اللي قال انا عندي مرسيدس، كاين اللي عندي جاكوار، كاين اللي عندي داسيا،
Alors pourquoi vous achetez pas notre voiture اللي هي Volkswagen اي سيري من لي سيري اللي بغيتو واش باسكو vous ne faites pas confiance واش باسكو لا كاليتي واش باسكو ايماجين هذه لونتربريز كتسول الناس اللي كيصوبوا لي فواتور نتاعها علاش ما كتاخذوش لي فواتور نتاعي بويسك نتوما فرحانين عندي علاش ما تاخذوش لي فواتور ما فرضتش عليهم نو ما فرضتش عليهم باغ كونطخ ولكن زعما هما اللي عارفين زعما الفواتير كي دايره حتى كيركبوها هما عارفين بلاصه هما اللي كيخدموا في لي فواتور وباش هي باش انها تزيد تبيع في لي فواتور ما فرضتش عليهم قالت اللي بغى يشري لا فواتور نتاعو داكوغ هي مستعده انها تكتب لهم السميه نتاع الشخص ديال الكليونت ديالهم هما في الطوموبيل مستعده تكتب لهم السميه نتاعهم داكوغ صافي دير كوا ومستعده تعطيهم ان فينونسمون ومستعده انها تبيع لا فواتور بسون مارش بينيفيسيار ما تكونش لا مارج بينيفيسير حتى الا كانت تكون المارج بينيفيسير اللي قليله الهدف شنو هي الهدف بان هو عندك 50,000 واحد ولا ازيد وكل واحد شرا عندك لا فواتور 50,000 فواتور يعني صافي داك وسط شي خدافه مزيان سي تري بيان الوغ هذه دارت اونكيت في اون غروند اونتربريز اللي فيها واحد العشرات الالاف ديال لي بيرسون دارت اونكيت اللي هي انترن باش تعرف واحد الحاجه مي اون اجونس دو فواياج ما يمكنش ولا اون اجونس دو فواياج كون تجي 2 3 4 بيرسون غنديروا حنايا اونكيت انترن بور سافوار كوا انا نقدروا نكونوا مجمعين على كويس ديال اتاي ولا جو سي با كوا طوي جدرا غنعرفوا كاع لي بروبليم بيرسونيل ماشي غير ديال الخدمه اللي بغينا نعرفوا داكور دونك هذه اللي بغيت نقصد بها مادموزيل بان لونكيت بلون دونكيت ولا ايتود دانفستيغاسيون كدار انترن في لي غروند زونتربريز Ok. Alors, parmi les différentes techniques de l'étude de marché, les études documentaires se distinguent diverses techniques d'investigation. Donc, l'étude d'investigation ou l'étude d'enquête, le plan d'enquête, il y a deux types d'enquête ou deux types d'investigation. La première, elle est quantitative et la deuxième, elle est qualitative. Quantitative et qualitative. Donc, quantitative, j'ai la qualité. Qualitative, la qualitative, j'ai la qualité et quantitative, j'ai la quantité. وحدة ديال الجودة وحدة ديال الكمية وحدة الكم وحدة الكيف حدا كيهمنا الكم حدا كيهمنا الكيف الكم ça veut dire quoi la quantité on s'en fout carrément du personne qu'on va en parler ما همناش العدد الاشخاص اللي كون فون بارلي افيك ما همناش شكون هما هاد لي بيرسون كون فون بارلي معاهم هاد الاشخاص اللي غنديروا معاهم هاد الكيستيونير هاد لانفستيغاسيون اون سون فوك في لا كونتيتي جو دي بيان لا كونتيتي لا كونتيتي ديال الاشخاص ما كتهمناش 1000 10000 5000 حددنا حنا 10000 اوكي شكون هما هاد الاشخاص اللي غنسولوهم اون سون فوك كاريمون اللي لقينا حنايا غنسولوهم اللي لقينا غنسولوهم ça veut dire des personnes les moyens des personnes des personnes qui savent des personnes qui savent مثلا si on va faire واحد الكيستيونير واحد l'étude على حساب لي فواياج des élèves des stagiaires des étudiants des pauvres اي واحد غنختارو غنسولو حنا شنو كيهمنا حنا كيهمنا لا كونتيتي كيهمنا لا كونتيتي عدد ديال الاشخاص رانا لا كاليتاتيف انفستيغاسيون اللي هي كاليتاتيف شنو كيهمنا لا كاليتي ديال لا بيرسون لا كاليتي ديال لا بيرسون ça veut dire quoi ça veut dire حنا ما غنسولوش نابورت كي غنسولو كي شكون انت باش غنسولوك on cherche le client on cherche le profil du client on cherche déjà la catégorie sociale du client on cherche déjà peut-être le niveau scolaire du client يعني حنا كنحددوا لي كليون اللي غنمشيو عندهم ديريكتومون داكور يعني واحد لو نيفو ديال الكليون كون شيرش ماشي لو تو نابورت كي الوغ الفرق اللي كاين شنو هو اون ايتود كي فا سو بازي واحد غنعطيوه دي فلاير ولا غنعطيوه دي كيستيونير وغنقول لي تو فا الي لو مارشي لو تيران لا رو الزنقه قلب لي على دي كليون عمر لي هاد لي زانفورماسيون هادو الحاله الاولى الحاله الثانيه اون بو فير لا ميم شوز
on peut faire la même chose, mais غنقولوا لواحد السيد واحد l'investigateur الشخص اللي غيقلب لنا على les informations غنقولوا له vous allez voir des administrations publiques, vous allez voir des entreprises, vous allez voir X lieu et Y lieu. حنا كنحددوا لك المكان كيف بحال نقول لك ان l'administration publique automatiquement عندنا اشخاص خدامين عندهم واحد لو سالير، يعني ممكنش واحد يكون في ادمينستراسيون بيبليك هو ما خدامش او لا بلوتو ما عندوش ان سالير ماشي شومور. ما يمكنش يكون عندنا ان كيلكان كيخدم في واحد لونتربريز خدام في واحد لونتربريز وما كيتخلصش راه عنده ان سالير. مي اون بو تروفي دي جون في الزنقه ما خدامينش، اون بو تروفي دي جون في الزنقه دي ستاجير كوم فو ولا دي ستوديون ولا دي اشخاص اللي عندهم واحد لاكتيفيتي في الحياه نتاعهم مي ils ne touchent pas un salaire. Tu vois, donc c'est faisable, bien sûr. Sûr. Ouais, excusez-moi s'il vous plaît, واحد دقيقة عافاكم. أنا j'ai changé tous les mots de passe نتاعهم. Oui, كلشي j'ai changé. قال لي deux personnes. مثلا دابا عندي في الدوزيام في البروميير اني كاين دو بيرسون، كاين مسعود وكاين وطن. داكور داكور انا عطيك دابا لا سيتياسيون ديالنا. داكور دابا نيت نعطيك باش نفيني لا سيتياسيون. Excuse-moi s'il vous plaît بغيت نصيفط للديريكتور واحد لا سيتياسيون ديال لي كونت ديال لي ستاجير. Alors, cuisine, première année. Liste une première année. Enregistrer. Ok, j'ai trouvé son. Donc, formation, Scholar Box. La liste première année, la liste deuxième année. Non, c'est pas ça. Ok. J'ai compris, merci. C'est une distance. سي بو بلا عافاكم غتسمحوا لي واحد جوج دقائق نمشي للاداره نشوف على حساب لي كونت نتاع لي كوليك نتاعكم وغنرجع بزاف. طيب أستاذ. جيتك لبابك حبيبي. طاف
شي واحد يدير سيلونس راح تسلكوبات. قررت أحبك ما تحبنيش.
السلام عليكم. وعليكم السلام. عليكم السلام. عليكم السلام أستاذ. عليكم السلام. ثلاث حصة. وعليكم السلام أستاذ.